الساعة ب5 الفجر شو تسوين بالمسطر؟ لان ما عندي احد. كان ما عنده اهل يروح للمسطر؟ لان انا قعدت بالشارع وما عندي كل احد. تتنامين بالشارع؟ نعم، انام بالشارع. مواطنة عراقية انت؟ لا، ايرانية، ترى اكيد عراقية. اعرف، سالتش إيه. عندي مشاهدين يريدون يعرفون. المهم. مباشر عقبه حماة الدين والمذهب يقولون هذول متسولين باكستانيين مو عراقيين، يشككون بوطنيتك. غير اعرفك للعالم، غير اطلع قضيتك، غير اعرضك على امة محمد، غير احطك قبال المراجع. سرحتي؟ هم تعبان، هم تعبان، هم تعبان. ما تحمل الصرخة الوطن.